بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة من فيديوهات القناة ديالنا سولو إكسبريت. اليوم غادي نشوفو ان موديل فيزيك بور اكسبليكي لي زيشانج دو، يعني باش نفسرو التبادلات ديال الماء. اذا باش نذكرو فقط، في الحصة السابقة اولا في الفيديوهات السابقة كنا تكلمنا على شنو كنقصدو بانتاج الماده العضويه وتدفق الطاقه، وقلنا هذه واحد الخاصيه على برودكسيون de la matière organique. donc c'est une caractéristique bien واحد، بغينا نقولوا واحد الخاصيه اللي كيتميزوا بها النباتات الخضوريه. علاش؟ لان هاد النباتات الخضوريه قادره كابابل سون كابابل دو كابتي لينيرجي lumineuse et la transformer en énergie شيميك، يعني كيحولوها لطاقه كيميائيه بفضل امتصاص الماء والاملاح المعدنيه، او بفضل التبادلات الغازيه اللي هما لا ريسبيراسيون اي لا فوتوسينثيز. الوغ كنا شفنا واحد لانتروداكسيون، من بعد لانتروداكسيون كنا تكلمنا على لامبورطونس ديال لو اي ديال لي سيل مينيرو بور لا كروسونس دي بلانت. وشفنا درنا لا ميزون ايفيدونس دي زيشانج دو شي لي بلانت كلوروفيليان. خدينا واحد 9 ديال الانابيب ودرنا فيهم قطع متساويه من حيث الطول ومن حيث القطر ديالها، او الاضلع ديالها والاحرف ديالها. دونك قطع متساويه وضعناهم في انابيب مختلفه التراكيز، دونك تركيز متصاعد. وحصلنا على هذا المبيان اللي كيبين لنا في انه في واحد التركيز معين، يعني الطول ديال قطع البطاطس ما كيتزادش وما تيتنقصش، ولكن في التركيز ما بين 0 مليمول و جوج فاصلة 4 مليمول. دونك هنايا لا كرواسونس بين هذا التركيز ديال الوسط الخارجي كنسميوه ميليو ايبوتونيك او ميليو ناقص التوتر. بالتالي الماء تيدخل للوسط الداخلي، يعني وسط الخلايا، يعني غيتزاد الطول ديال الخلايا، ولكن من بعد هذا التركيز في تركيز اكبر من 2.4 فكيولي لو ميليو اكستيريور ميليو ايبرتونيك، يعني زائد التوتر او مرتفع التوتر. بالتالي الماء غادي يخرج من الخلايا الى الوسط الخارجي، يعني غتكون عندنا هنايا الحالات ديال البلزمه. وقلنا فسرنا ان للحاله ديال البلزمه، ولا ذكرنا قبل المكونات ديال الخليه النباتيه، دونك لا سيلول انيمالي لا سيلول فيجيتال. وقلنا بان لا سيلول فيجيتال عندها واحد 4 اليمون تري امبورطون اللي هما لا فاكيول، لي بور، لا ممبران سكليتيك اي لا كلوروبلاست، اللي كاينين عند لا سيلول فيجيتال وما كاينينش عند لا سيلول انيمال. وباش نفسروا هذاك الكومبورطمون ديال لو، درنا اون اوتر اكسبيريونس اللي تبين من خلالها ان عندنا جوج ديال لي فينومين. لا تيرجيسونس هو الانتفاخ، يعني الامتلاء ديال الفجوه. هاد ليليمون 4 الامتلاء ديالو بعناصر الماء ولا بالماء. علاش؟ لان الوسط الداخلي كيكون ايبرتونيك والوسط الخارجي كيكون ايبوتونيك، يعني الوسط الخارجي اقل توترا من الوسط الداخلي، وبالتالي الماء كيدخل الى الخليه وليس يخرج منها. في الحاله ب كان عندنا التركيز 20 غرام بار لتر في الوسط الخارجي، وبالتالي التركيز في الوسط الخارجي اكبر مما هو عليه في الوسط الداخلي، يعني الماء سيخرج من الخليه نحو الوسط الخارجي ليقوم ب ظاهره التوازن او ليقوم بظاهره البلزمه. اذا قلنا الي بروفوكي باغ لا فينومين دوسموس، يعني الظاهره ديال الاوسموس. شنو هي الظاهره ديال الاوسموس؟ هي مثلا فاش كانوا عندنا المواد هنايا لا كونسونطراسيون مرتفعه هنايا، دونك هاد لا كونسونطراسيون اللي كاينه هنا كتطبق واحد الوقت الضغط على الوسط الخارجي باش يدفع الماء يدخل الخليه. والعكس هنايا فاش كان التركيز مرتفع على برا، فهاد التركيز اللي مرتفع على برا كيطبق واحد الضغط اللي كيتسمى التنافذ على الوسط الداخلي، باش هذا الوسط الداخلي يقوم باخراج الماء الى الوسط الخارجي. اذا باش نفسروا هذا الشيء هذا غادي نشوفوا اليوم في هذا لا فيديو ان موديل فيزيك بور اكسبليكي لي زيشانج دو، يعني غادي نهضروا على لا نوسيون
دوسموز، ولكن ما غنفسروهاش في الخليه، غنفسروها بواحد الموديل فيزيك، بواحد الطريقه فيزيائيه او بواحد التجارب فيزيائيه. الوغ لوسموز permet le passage، يعني التنافد permet le passage de l'eau à travers la membrane cellulaire، يعني كيمكن من مرور الماء من خلال، يعني الماء كيدوز من واحد لا ممبران سيلولار، واحد الغشاء خلوي. Ce passage implique la répartition de l'eau entre des milieux différents، يعني الماء خصو، دونك هنا الماء خصو يتوزع على اوساط مختلفه. il doit être régi par des mécanismes physiques، يعني غنفسروا هذا الشيء des mécanismes physiques. donc quels sont les mécanismes physiques qui déterminent le flux de l'eau؟ alors هنا عندنا واحد l'expérience ديال ديتروش. donc l'expérience de Détroche en 1824. donc شنو دار هاد ديتروش؟ a conçu un osmomètre، يعني خدا واحد l'osmomètre qui a un prototype expérimental explicatif des mouvements d'eau à travers une membrane semi-perméable، يعني خدا واحد لا membrane semi-perméable ودار لينا واحد لو بروتوتيب اكسبيريمونطال اللي غيفسر لينا به يعني الظاهره ديال لوسموس. الوغ شنو دار في لو بروتوكول؟ شنو دار؟ إلا versé l'eau distillée dans un cristallisateur، يعني دار في واحد الكريستاليزوار، دار واحد الكريستاليزوار دار فيه لو ديستيلي، هو هذا الاناء الكبير كريستاليزوار دار فيه لو ديستيلي الماء المقطر. boucher l'extrémité évasée d'un tube entonnoir par une membrane semi-perméable، يعني خدا واحد لونطونوار وقلبناه هنايا وسديناه باش بواحد الممبران سيمي بيرميابل، واحد يعني الا بغينا نقولوا نصف نافذ، نصف نافذ غشاء اصطناعي نصف نافذ. فيرسي دون لونطونوار ان سوليسيون دو ساكاروز، يعني خوينا في هذا لونطونوار هذا اللي كتشوفوه بالاصفر، خوينا فيه واحد لا سوليسيون ديال الساكاروز، خوينا فيه ان سوليسيون دو ساكاروز. اذا هنا فين عندنا التركيز كبير؟ واش في لونطونوار ولا في الكريستالازوار؟ طبيعه الحال في الكريستالازوار. علاش؟ حيت باردون طبيعه الحال في يعني لونطونوار. علاش؟ حيت لونطونوار كاينه سوليسيون ديال الساكاروز، ولكن في الكريستالازوار كاين عندنا في هذا الكريستاليزوار عندنا سولمون لو ديستيل، عندنا غير الماء المقطر. ولكن دونك هنا الوسط الداخلي او الوسط الاكثر تركيزا هو الوسط ديال l'entonnoir. Marqué au début de l'expérience le niveau initial H0 de la solution. donc هنا ماركينا H0 ديال la solution et le niveau H1 atteint après une heure. ما درنا لهاد لا سوليسيون والو، خليناها لمده 1 heure، يعني واحد مده ساعه 60 دقيقه. فهاد H0 اللي كانت هنا ولات ارتفعت المستوى ديال H0. شنو معنيت هذا؟ شنو معنيت هذا؟ الوغ هذا هو لو مونتاج اكسبيريمونطال شيماتيك دو ديتروش اي ريزولتا دو ليكسبيريونس. دونك هنا عندي واحد الكميه ديال الماء صعدات ليا هنا، اولا يعني الا بغينا نقولوا لو فوليم ديال لا سوليسيون دو ساكاروس ا اوغمونتي. علاش؟ لانه ترتفع هنايا. وإلا شفتوا معايا المستوى ديال هاد لو ديستيلي دونك كان تقريبا هنايا ولا يعني هبط حتى لهنايا. اذا لا ديمينيسيون دو فوليوم دو لو ديستيلي اي لوغمونطاسيون دو فوليوم دو لا سوليسيون دو ساكاروس. وهنا عندنا ان ممبران سيمي بيرميابل، يعني نو ليس باسي كو لو، ما تيخلي حتى حاجه تدوز من غير الماء. وبالتالي شكون اللي غيدوز؟ غيدوز الماء من الوسط الاقل تركيزا الى الوسط الاكثر تركيزا، وهذا ما يسمى بقانون التنافد. اذا هنا باش نزيدو نفهمو اكثر، الوغ هنا عندنا واحد الموديل انتربريتاتيف دو ليكسبيريونس دو ديتروش. الا خدينا الحاله الاولى عندنا هنا واحد لا كونسونطراسيون C2 وعندي هنا C1 ou bien le compartiment 2 le compartiment 1.
وبيناتهم واحد لا ممبران سيمي بيرميابل، وهنا عندي الماء. لا كومبارتيمون 1 عندنا الماء، ولا كومبارتيمون 2 عندنا واحد لا سوليسيون دو ساكاروز. ابخي نديرو دو طون شنو كنشوفو؟ لاحظوا معايا في الاول كان لي نيفو لي نيفو سون ايغو، ولكن لاحظتوا معايا هنا il y a une diminution du niveau de l'eau، يعني المستوى ديال الماء نقص، et une augmentation du niveau ديال la solution de saccharose. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que l'eau, donc lorsqu'il y a une dans la compartiment 2 عندنا واحد التركيز مرتفع، ودون لا كومبارتيمون 1 عندنا التركيز منخفض. دونك هاد لي بارتيكول اللي كاينين في لا كومبارتيمون 2 كيطبقوا واحد الظاهره اولا تيطبقوا واحد الضغط اللي كيتسمى الضغط التنافذي. شنو هو هاد الضغط التنافذي؟ هو انه كيديروا واحد الضغط اللي تيخلي هذا الضغط النتيجه ديالو هي ان الماء كينتقل من الوسط الاقل تركيزا الى الوسط الاكثر تركيزا. علاش؟ بحثا عن احداث ما يسمى بالتوازن. نواصل. اذا après une heure le niveau de la solution de saccharose augmente dans le tube en entonnoir de H0 à HE. اذا هذا المستوى من بعد ساعه ارتفع من H0 حتى ل HE. alors dans le tube entonnoir de H0 à HE la membrane est perméable à l'eau et non au solide. شنو معنيت هذا؟ معنيته ان هاد لا ممبران سيمي بيرميابل نو ليس باسي كو لو، ما كتخلي حتى حاجه تدوز من غير الماء، وبالتالي كون كان يقدر يدوز هاد لا سوليسيون غدوز وغيولي يعني يقدر يرتفع الفوليوم ديال لو ديستيلي، وغادي يتخلط لينا مثلا مع هاد لا سوليسيون اون جون اللي هي لا سوليسيون دو ساكاروز. ستادير لا ممبران سيمي بيرميابل نو ليس باسي كو لو، اي بويسكو سيت ممبران يعني ما تتخلي تدوز حتى حاجه من غير الماء، وبالتالي الماء غيدوز من الوسط الاقل تركيزا الى الوسط الاكثر تركيزا. Donc on peut expliquer ce résultat par le passage de l'eau du compartiment moins concentré، يعني المرور ديال الماء من الوسط الاقل تركيزا او بيان او ماشي خصها تكون او اي، خصها تكون ا يو au milieu et au ah oui ou يعني او donc moins concentré ou bien milieu hypotonique. hypo يعني ناقص تونيك التوتر، ناقص التوتر او لا ناقص التركيز vers le compartiment le plus concentré ou bien hypertonique المرتفع التوتر او الزائد التوتر او لا يعني دونك هنا hypertonique c'est-à-dire vers la solution de saccharose. يعني الماء كيمشي او لا يعني الماء كينتقل من الكومبارتيمون اللي فيها الماء للكومبارتيمون اللي فيها saccharose. Le passage de l'eau d'un compartiment vers l'autre s'effectue sous l'effet de la pression osmotique. فاش كيدوز لنا الماء من واحد الوسط لوسط اخر هذا كيتسمى لا بريسيون اوسموتيك، يعني تحت تاثير او تحت مفعول لا بريسيون اوسموتيك اللي كنرمزوا ليها بي. لا بريسيون اوسموتيك اللي لي على كونسونطراسيون دو سوليتي، يعني عندها علاقه بالتركيز ديال المواد المذابه، عندها علاقه بلا ماس مولير ديال هاد المواد et la température du milieu. La relation a été établie et porte le nom de loi de Van Troff. هاد لا ريلاسيون اللي كتربط ليا او اللي كتخليني نحسب التنافذ او لا بريسيون اوسموتيك هي شنو؟ هي بي كتساوي ان فوا ار فوا تي فوا سي 1 sur m en atmosphère, c'est-à-dire 1 atmosphère égale 10 à la puissance 5 باسكال. اذا شنو هو ان؟ هو ان مثلا هنا الا كانت عندنا هاد لا سوليسيون بيان سوليتي هو الان اس ال. الان اس ال فاش كيتفكك تيولي ان ا بلس والسي ال موان، وبالتالي هاد الان هادي كتكون كتساوي جوج. هذا غير مثال. دونك شنو هو ان؟ هو لو نومبر ديون سي لو سوليتي اي ديسوسيابل، يعني اذا كان هذاك الجسم المذاب او ديك الماده
اي ديسوسيابل يعني تتفكك، ماشي بحال لو غليكوز مثلا 6H12 او 6، هذا ما كيتفككش، ماشي ما كيتفككش غيتفكك ولكن ما غيعطيناش دي زيون يعني جوج ولا الى اخره. دونك ما يعطيناش واحد المركبات، ما كيتفككش المركبات. اذا لو نومبر ديون سي لو سوليتي اي ديسوسيابل، بحال شرحت لكم الكا ديال ان اس سي ال، الكا ديال الكا او اش مثلا كتعطينا كا بلس او اش موان، دونك هنا غادي تولي 2 الان كتساوي 2. كان بحال الجليكوز في بلاصه الان تندير واحد، علاش؟ حيت ما تيتفككش. لو نومبر ديون سي لو سوليتي اي ديسوسيابل. اي شنو لو نومبر دي سبيس ايونيك دي سوليتي، شحال من هاد لا سوليتي، شحال كتعطينا من اسبيس ايونيك، يعني لو نومبر ديون. الار شنا هي؟ سي لا كونستانت دي غاز بارفي كي ايغال 0,082 اللي هي ما عندهاش وحده. تي لا تمبيراتور دو ميليو اون كيلفين، يعني كناخذوا لا تمبيراتور هنا بالكيلفين، كنزيدوا عليها مثلا كانت 20 دوغري سيلسيوس كنزيدوا عليها 273 باش كتولي يعني 293، كانت 21 الى اخره. الوغ سي لا كونسونطراسيون ماسيك دي سوليتي ان غرام بار لتر، غرام بار لتر، غرام بار لتر. دونك لا كونسونطراسيون بالغرام بار لتر اي مقسومه على لا ماس مولير دي سوليتي اون غرام بار مول، لا ماس مولير دو سوليتي اون غرام بار مول. بالتالي كتبقى لنا سو سيغ ان كتبقى لنا بالمول باغ لتر، دونك كيمشي الغرام مع الغرام وكيبقى لنا بالمول باغ لتر. ما تخافوش بزاف، ما تدوخوش بزاف، غادي نديرو دي زيكزارسيس حالا. اذا هنا ركزوا على العلاقه، تحفظوها وتعرفوا المعنى ديالها. هذه بي هي لا بريسيون اوزموتيك، ان هو لو نومبر ديون، يعني الا كان هذاك لو سوليتي كيتفكك الجوج لي زيون كنديرو جوج، كان كيتفكك ثلاثه نديرو ثلاثه، كان كيتفكك الاربعه نديرو اربعه، مضروبه في لا كونستونت دي كاس بارفي اللي هي 0,082 ما عندهاش وحده. التي قلنا بالكيلفين، شحال ما كانت بالدوغري سيلسيوس كنزيدو عليها 273. و سي سور ام هي لا كونسونطراسيون ماسيك دي سوليتي اون غرام بار لتر مقسومه على على لا ماس مولير دي سوليتي اون غرام بار مول. غادي ناخذو des exercices. مثلا on dissout 60 ملغ دو غليكوز، انتبهوا معايا، ذوبنا 700 ملغ ديال الغليكوز في 25 مليلتر دو لو à une température de 20 degrés Celsius, sachant que le MH masse molaire ديال الهيدروجين هي 1 غرام بار مول، ديال الكربون هي 12 غرام بار مول، ديال الاكسجين هي 16 غرام بار مول. كالكولي لا كونسونطراسيون مولير سي مولير سي مولير et la concentration massique et la concentration en pourcentage, puis calculer la pression osmotique de la solution. Alors calculer la concentration molaire. شنو هي لا كونسونطراسيون مولير؟ هي كيف ما كتشوفوا عندنا هنايا سي كتساوي ان على في، يعني ان بالمول مقسومه على في باللتر كتساوي بوتي ام على غون ام. بوتي ام اللي هي هاد لا ماس ميليغرام، و يعني هنايا هادي غون ام هي لا ماس مولير الا بغينا نقولوا. دونك بوتي ام على لا ماس مولير كتساوي هاد لا كونسونطراسيون مولير. الوغ لا كونسونطراسيون ماسيك شنو هي؟ هي بوتي ام لا كونسونطراسيون ماسيك هي بوتي ام، دونك كنرمزو لها بالسي ام، هي بوتي ام على في يعني ديال لو فوليوم، لا ماس على لو فوليوم، دونك الغرام بار لتر. لا كونسونطراسيون اون بورسونتاج، دونك سي اون بورسونتاج كيفاش كنحسبوها؟ هي سي ام، يعني هي سي ماسيك مقسومه على 10، سي لا ماس ديسو دون 100 ml دو. الوغ كيفاش نحسبوا نطبقوا هذا الشيء باش نجاوبوا على الاسئله ديالنا؟ الوغ عندي 700 ملغ وعندي 25 مليلتر وعندي 20 ديغري سيلسيوس وعندي لي ماس مولار. دونك هنا بغيت نحسب لا كونسونطراسيون مولار. شنو كيقول لي؟ لا كونسونطراسيون مولار سي كتساوي ان على في. شنو هي ان ديالي؟ انا ما عنديش هاد ان. شنو كتساوي هاد ان؟ هي بوتي ام على غران ام في في.
دونك كتولي عندي هي بوتيت ام على كغون ام في في، هي هادي. دونك سي كتساوي ان على في، ان كتساوي بوتيت ام على كغون ام. دونك فاش كنعوضو هاد بوتيت ام على كغون ام اللي كتعوض لينا ان، دونك غادي نقسموها على في، دونك كتولي عندي هي بوتيت ام مقسومه على كغون ام في في. بوتيت ام هي 0.7، يعني حولناها للوحده العالميه. دونك 700 ملغ حولناها للغرام، دونك عطاتنا 0.7. 180 ديال اش هاد 180؟ 180 هي لا ماس مولير. عندي الجليكوز عنده سي 6 اش 12 او 6، يعني سي 6. دونك سي 6 يعني 6 ديال الكربون. اش 12 دونك هي 1 مضروبه في 12. او 6 يعني 16 مضروبه في 6، وبالتالي كتعطينا 180. هاد 180 كنضربوها في 0.025 بعد اللتر. هي شنو هي؟ 25 مليلتر حولناها للتر، بالتالي لا كونسونطراسيون مولير فاش كنديرو التطبيق العددي كتعطيني 0.15 مول باغ لتر. 0.15 مول باغ لتر. فاش كنجي لا كونسونطراسيون ماسيك، فاش تنبغي نحسب كيف ما طلبوا مني لا كونسونطراسيون ماسيك، شنو هي لا كونسونطراسيون ماسيك؟ هي سي ام كتساوي بوتيت ام على في. دونك بوتيت ام هي 700 ملغ 0.7 غرام، و في هي يعني 25 مليلتر، بالتالي هي 0.025. اذا 0.7 ديفيزي 0.027 دونك كتساوي 28 غرام بار لتر. ولا كونسونطراسيون ماسيك شنو هي؟ هي هاد 28 غرام بار لتر مقسومه على 10. علاش؟ لان هي لا ماس دي سودون 100 ام ال، بالتالي كتعطينا 2.8%. فاش كنجيو نديرو التطبيق العددي شنو قالوا لنا هنايا؟ انا باش نطبقوا يعني باش نحسبوا لا بريسيون اوسموتيك. دونك عندي هنا الجليكوز في التجربه ديالنا، عندنا هنايا الجليكوز ما كيديسوسياش، دونك غنديروا هنا واحد. ار راه هي 0.082. تي قالوا لنا هنايا في التجربه 20 دوغري سيلسيوس، كنزيدوا على 273 وبالتالي كتولي عندي 293. لا تمبيراتور. هنا عندي سي par molaire. Donc, c'est la concentration massique en grammes par litre divisé sur la concentration molique. Donc, la concentration massique اللي هي Cm divisé على ايش؟ على هاد 180. دونك يا اما ناخذ هاد 0.15 مول، اولا ناخذ هاد 0.7 مقسومه على 0.025، اولا ناخذ هاد 28 غرام وكنقسموها على 180. دونك اللي مهم عندنا هو يعني تكون عندنا هاد السي بالغرام بار لتر. دونك السي بالغرام بار لتر هادي، وكنقسموها على لا ماس مولير، يعني سي 6 اش 12 او 6 نقسموها على 16 في 6 زائد 12 في 6 زائد باردون 12 في 6 زائد 12 في 1. دونك هذا المجموع ديالو هو اللي كنقسمو عليه، يعني هاد 28 غرام بار لتر. وبالتالي بي دونك شنو كتساوي؟ كتساوي ان ار تي سي. كتساوي دونك ان ما كيتفككش واحد، ار 0.082، لا تمبيراتور 20 دوغري سيلسيوس بليس 273 باش كتولي لنا بالكلفين مضروبه في 0.15. دونك يا اما كناخذوا لا كونسونطراسيون مولير ديريكتومون، اولا كناخذوا لا كونسونطراسيون ماسيك وكنقسموها على لا ماس مولير، وبالتالي كتعطينا 3.6039. دونك هذا غير مثال تطبيقي باش نفهمو اكثر. الوغ هنايا ليكزيرسيس 2 ديال لابليكاسيون شنو عندنا فيه؟ pour une solution de saccharose à une température de 20 degrés Celsius. عندنا واحد لا سوليسيون ديال السكاروز، عندنا السي ديالها 0.10، الحاله الثانيه السي ديالها 0.35، والحاله الثالثه السي ديالها 0.60 ام كبيره، يعني مولير، يعني مول باغ لتر. دونك هنا عندي المعطيات بالمول باغ لتر. اذا
ما غاديش نحتاج نقسم شي حاجه، كناخذ هاد لي كونسونطراسيون مباشره، وعندي لا طومبيراتور. دونك هاد لي كونسونطراسيون اللي عندي كناخذهم مباشره. ولا طومبيراتور 20 دوغري سيلسيوس كنزيد على دائما 273. السكروز ما كيتفككش لديزيون الا بغينا نقولوا، وبالتالي كتبقى عندنا يعني هاد المعاملات كيبقى هو نيت واحد واحد واحد. علاش؟ حيت كيبقى هو نيت. دونك واحد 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 ما تغير حتى حاجه هنا. لا كونستانت دي غاز بارفي ما تغيرت فيها حتى حاجه. لا طومبيراتور اللي ممكن كونديسيون ما تغيرت فيهم حتى حاجه. فقط شنو اللي كتغير لا كونسونطراسيون مولير بالمول باغ لتر اللي هنا كانت عندنا 0.10، وبالتالي غتعطينا 2.40 اتموسفير. هنا غتعطينا 8.40 اتموسفير، وهنا غتكون عندنا 14.41. اذا شنو كنستنتجوا؟ انه كلما ارتفعت لا كونسونطراسيون مولير كترتفع لا بريسيون اوسموتيك. هنا فقط حولناها لباسكال، يعني كنضربوها في 10 أس 5 باش نحولوها من الاتموسفير لباسكال. نلتقي في فيديو اخر اللي غادي نشوفوا فيه لا ميزون ديفيدونس دي ميكانيزم دي زيشونج دو سبستانس. دونك هنا في هاد لي فيديو اللي سبقوا هضرنا غير على التبادلات ديال الماء. دابا من بعد يعني غادي نهضروا على التبادلات ديال المواد اللي هي مذابه في الماء. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.